السندوتشات فعلا هتجننا. اعمل ايه؟ كل يوم بقعد افكر واشيل الهم. هودي سندوتشات مع الولاد ايه في المدرسة؟ بسيطة جدا. هتودي الامكانيات اللي عندك في البيت اللي تسمح بالفطار. ايوه بالفطار. يعني ما ينفعش مثلا الولد يروح الصبح وهو معاه فراخ بانيه ومعاه كفتة ومعاه برجر ومعرفش معاه ايه. معلش يعني لما هما يروحوا يفطروا الحاجات دي، لما يرجعوا بقى كده ان شاء الله بالسلامة هيفطروا ايه؟ ما ينفعش. كمان انا لازم اراعي شعور زمايله. لما هو يفطر كده ويبقى جنبه مثلا زميله ونفسه في حاجة زي كده، انا كده بجرح زميله من غير ما انا ما بحس ابدا. يبقى احنا نفطر اي حاجة جبن، مالها الجبن زي الفل، مالها جميلة. ناخد جبنة بخيار، جبنة بطماطم، مش عارفة ايه، اغير انا بقى، احاول اوفر كده حاجات كده في البيت. لكن بلاش اودي سندوتشات اللي هي اساسا غدا. كمان في حاجة انا ملاحظاها، انا مش فاهمة ليه احنا دايما نودي الولاد بسندوتشات بالعيش الفينو. ايه المشكلة؟ فين العيش البلدي او الناس اللي بتقول عليه العيش العربي؟ ده صحي ومشبع جدا، هيشبعهم وكمان موفر. احنا كلنا بندور على الحاجة اللي بتوفر وفي نفس الوقت تبقى صحية ومفيدة للاطفال. وبعدين انا اشجع من ناحيتي، واي معلم او اي معلمة تشوف الاطفال ان هو جايين كده بالعيش البلدي او بالعيش العربي، اشجعه هو واشجعه على مستوى الفصل. علشان بيبقى عندي زمايلهم ممكن يكون في طفل مستجيب على فكرة وبيحب فعلا العيش البلدي، بس خايف ياخده احسن صحابه يتريقوا عليه، احسن صحابه يقولوا لا اصلا انا ما ينفعش ان انا ايه ده، بص ايه ده، بص بياكل ازاي، بياكل في العيش البلدي. لا بالعكس، انا دوري كمعلم او معلمة ان انا اشجع، وان انا بالعكس ده انا اشجعهم على الحاجات اللي هي الصحيه والاكلات الصحيه اللي هي الجميله دي. كمان ما نساش حاجه مهمه جدا، ان انا عندي اطفال ودي نسبه على فكره مش قليله، ان ممكن يكونوا ربنا يشفيهم ويعافيهم تعبانين. في اطفال اللي عندهم مرض السكر او غيره، فممنوع عنهم اساسا العيش الفينو. فتخيلوا بقى انتوا كده لو دي بقى اتعممت بقى، يعني كل الناس رايحين بالعيش البلدي، هتبقى بالنسبه لهم على فكره مش حاسين ان انا بس انا ما باكلش العيش الفينو. بالعكس، لا ده كل الاطفال وكل زمايلي كده في الاطفال في الفصل بياكلوا زيي بالظبط. كمان السويتس برضو علشان نفس الفكره. اولا هي مش صحيه اساسا للاطفال تمام، ومكلفه جدا. كمان عندي اطفال في الفصل ما ينفعش ان هم ياكلوا الاكلات دي، فماما او بابا بقى طبعا بيحطوا الحاجات اللي هي الصحيه زي الخضروات او الفواكه او الحاجات دي كده كلها. انا كمان اعمل كده. ولو خلاص بقى عشان يعني مش عايزه احرم ابني، اعمل يوم بس في الاسبوع ويبقى بسكوت ساده، يبقى حاجه ما فيهاش شوكولاته بقى والحاجات دي كلها ولا شيبسي ولا الكلام ده، علشان الحاجات دي اساسا فيها مواد صناعيه وفيها حاجات مش كويسه ابدا وبتضرهم وبتضعف المناعه جدا. واحنا عايزين بقدر الامكان نزود باذن الله بعد اراده ربنا سبحانه وتعالى مناعه اطفالنا. اعمل بقى ايه؟ انا عندي فاكهه في البيت احط ماله الفشار ماله جميل كده ولذيذ وسناكس كده رائع رائع ومشبع جدا جدا، والولاد بتتهافت وبتحبه جدا. ايه المشكله ان انا احطه بدل السويتس معايا؟ كمان اخد بالي ان ابني ما ينزلش من البيت غير وهو واكل حاجه في بقه، لازم يحط له حاجه كده، حاجه صغيره. حتى اقول لك كل ساندوتش بس من الحاجات الساندوتشات اللي معاك اللي في اللانش بوكس، مش لازم يعني تاكل جامد ولا حاجه. وانا مش لازم اديله حاجات اضافيه، يعني انا عامله له لانش بوكس انا عارفه قدر ابني هيبقى عامل ازاي، اخد ساندوتش منه واقول له خد تاكل ان شاء الله حتى حته صغيره، هو بقى رايح المدرسه في الباص ماشي في الطريق يعني، وهكذا. علشان الولاد حرام بيقعدوا مثلا حوالي 4 حصص ولا حاجه لحد البريك، فاحنا بنقول ان ال4 حصص الاولانيه دول الاطفال هيبقوا معانا، لا تلاقيهم نايمين عايزين يناموا مش قادرين. ليه؟ علشان هم مش فاطرين يا اما مش نايمين كويس. غير حياتك وخليك بسمه حب.